طيب معانا بقى فنانتنا الجميله الكوميديه اللي يعني بنشوفها كده بنسمع صوتها بنبتهج، بدريه طلبه. الو، اهلا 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 وسهلا. هابي منورانا وهابي فالنتاين. هابي فالنتاين داي. كل سنه وانت طيبه، وقولي لي بقى بتحتفلي بيه ازاي؟ احتفل بيه؟ بصي انا عايزه اقول لك بقى، خدي التقيله بقى، ان انا عيد جوازي يوم 14/2. في نفس يوم عيد الحب؟ لا ده قبل ما يخترعوا عيد الحب انا متجوزه اصلا. لا انت عيد الحب هم عملوا على اليوم ده. على يوم عيد جوازك. كده جوزك مش هيعرف يفلفص يا بدريه، كده هو مزنوق في الاثنين، عيد جواز وعيد حب. بصي لو فطس بقى من عيد الحب هيلاقي عيد الجواز بالظبط في وشه. من عيد الجواز طب تعالى بقى يا عم في عيد حب. طب قولي لي انت هتجيبي لجوزك ايه في عيد الحب؟ لا حبيبتي انا ما بجيبش حاجه. هتعملي له هديه ايه طيب؟ مفيش ست بتجيب هدايا. صح انا معاكي جدا. يجيلي ويجيلي المرات. صح كده، ايوه كده، ايوه كده يا بدريه، ده الكلام اللي انا عايزه اسمعه من بدري. عيد الحب ده حاجه طبعاً. خاصه طبعاً. جدا، لازم المظات، اقل من كده ما تقبليش. لا خالص طبعا المزاج. طبعا. طب انت مش هتعملي اي حاجه؟ انا بقى واقول ان انا عايزاه. مفيش اي مجهود تعمليه؟ انا بقول على نفسي على فكره وبقول اي كلام. مفيش اي مجهود هتعمليه؟ طب في عيد الحب تقدمي حاجه ولو بسيطه للطرف التاني لجوزك؟ والله عشوه حلوه، غدوه حلوه، بكلمه حلوه. كلمه حلوه. هعمل له ايه؟ هعمل له ايه؟ اكله حلوه. هعمل له حلة محشي حلوه شويه عدس في الجو الساقع ده. كفايه كده قوي. كفايه قوي، انما هو بقى يروح كده ايه ياخد بناته. ايوه الاثنين واحفاده الاثنين. ايوه ويروح عند السايغ الحلو كده. ايوه يجيب لي هديه حلوه. هو ده الكلام، هو ده الكلام. ان شاء الله يجيب لك احلى هديه. وتستاهلي احلى هديه. كل سنه وانت طيبه ونورتي الدنيا الفنانه الجميله بدريه طلبه. نورتيني طيبيني حبايبي. حبيبتي نورتيني، نورتيني. طيب معانا